ما عنديش المعلومات بيه، مش عارف، حاسس ان الكلام صعب وكومبليكيتد، بس هي بسيطه. لو انا مش بعرف اقيس يبقى مش هعرف اطور، ولو مش بعرف اطور يبقى هموت. لو انا مش بعرف اشوف انا حصل لي نمو قد ايه من الخطوه ايه للخطوه بي، يبقى مش هعرف انا ايه اللي ناقصني عشان اروح من الخطوه بي للخطوه سي. ولو ما عرفتش كمان ايه اللي ناقصني عشان اروح من الخطوه بي للخطوه سي، ده معناه ان انا مش هعرف اتطور. ولو ما عرفتش اتطور ده معناه ان انا هرجع خطوات لورا. فانا لازم كل حاجه بعملها في حياتي ابقى بعرف اقيسها. يعني انا النهارده لو بلعب كوره يبقى انا بعرف اجري 10 دقائق من غير منهج، يبقى انا بعرف اجري 20 دقيقه من غير منهج، يبقى انا بعرف اجري 30 دقيقه من غير منهج. كده انا عندي حاجات اقيس بيها. يبقى اول حاجه لازم ادور على الحاجه اللي اعرف اقيس بيها. اقيس بيها ايه؟ اقيس بيها انا بنمو ولا لا. وبعد ما ادور على الحاجه اللي انا بعرف اقيس بيها، ادور على حاجه اللي ازاي هتطور فيها وازاي هنمو بيها. يعني انا بعد ما عرفت ان انا بقيس وعرفت ان انا كل سنه بيحصل لي نمو بنسبه 100%، النهارده كنت بقبض 1000 جنيه والسنه الجايه انا بقبض 2000 جنيه، فانا كده عرفت اقيس ان انا بزيد في مرتبي 200%. دي اول نقطه. تاني نقطه، انا عايز اتطور، فعايز السنه اللي بعديها ما زدش 200%، عايز ازيد 250%، فاشتغل على شويه حاجات فيحصل لي تطور. لو ما عملتش الاولانيه وعرفت اقيس مش هعرف اتطور، ولو ما عرفتش اتطور هموت. لان انا لو ما عرفتش وبقيت كل سنه بنمو 200%، لا، هتيجي سنه وهتقف، هتيجي سنه وتلاقي النمو ده بدل ما هو 100% بقى 95%، بقى 97%، بقى 50%، بقى مفيش تطور، بقى في ديكلاين. بقى يعني انا لو مش بطلع كده هنزل كده، مفيش حاجه اسمها هقف فوق. دي اخر حته حلوه قوي. انا لو مش بطلع كده مش هقف هنا، لا انا هنزل كده. فلازم ابقى عارف اقيس، لازم ابقى عارف ان انا محتاج اتطور، لازم اتطور عشان ما اموتش. صباح الفل. لو عجبك الكلام ده اعمل لي كومنت سنه تلاقيني بطلع لك تاني كل يوم.